ده 2 جنيه ونص زي ما انتم شايفين كده، ونص 2 جنيه ونص كده 5 ونص، ده ب 8 جنيه ونص. جزمه بناتي زي دي ب 5 جنيه ونص، قلنا ب 8 جنيه ونص حبايبي، 8 جنيه ونص ده ب 8 جنيه ونص، 8 جنيه ونص برضه 8 جنيه ونص. الشبشب ده 8 ونص لحد 35 جنيه، 35 جنيه عشان يعني حاجه زي كده ب 25 جنيه، 20 جنيه، 20 جنيه برضه يا حبايبي، 20 جنيه حبايبي. هتيجي تاخدها ب 20 جنيه بس، دي برضه 20 جنيه، ده هيبقى ب 22 جنيه ب 22 جنيه. الصندل الحريمي ده ب 22 جنيه، 15 جنيه، 15 جنيه، ده سعره 15 جنيه بس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يوم جديد ومكان جديد، اكتشاف لكل متابعين القناه. الاسعار بدات فيه من 2 جنيه ونص صندل للاطفال، وكمان معانا شوزات اطفال شفاف ب 5 جنيه ونص، معانا شباشب حريمي ورجالي ب 8 جنيه ونص، معانا عروض جامده جدا على الكوتشي سعر موحد رجالي وحريمي ب 35 جنيه، والاطفالي كمان الكوتشي ب 25 جنيه، معانا شباشب خروج حريمي وصنادل حريمي ب 20 جنيه، موديلات كتير جدا، معانا كمان صنادل الاطفال ب 22 جنيه، وكمان معانا جزم بناتي بالارينا ب 15 جنيه، اقوى العروض موجوده في مكتب العتبة عند الحاج صلاح عتبة، والعنوان بالتفصيل هتلاقوه متصور في اخر الفيديو، ازاي توصلوا بكل سهولة، وهسيب لكم رقم للتواصل طول عرض الفيديو على الشاشة. بس قبل ما ابدأ الجولة انزلوا حالا اضغطوا على لايك الجميل عشان الفيديو يوصل معنا لاكبر عدد من الناس، وخير الناس انفعهم للناس، ونبدأ الجولة على بركة الله. من 2 جنيه ونص، 2 جنيه ونص زي ايه؟ حاجة زي كده، بصوا حاجات بلاستيك اطفال، ده قلنا سعره عامل كام؟ 2 جنيه ونص. في اشكال كتير بقى، انا هوريكم واحده عشان ما نفتحش بس الاكياس، في اشكال كتير جدا 2 ونص، بصوا ده 2 جنيه ونص زي ما انتم شايفين كده، وفي حاجات ساده زي كده، دي 2 ونص برده، صح يا محمد؟ تمام. كل ده 2 ونص، في الوان منه، الاسعار بادئه من 2 جنيه ونص هنا، بصوا حبايبي حاجه زي كده، ده 2 جنيه ونص، تمام. بعد كده في ايه معانا تاني يا محمد؟ في حاجات شايفاها بخمسه يا محمد؟ بصوا حاجه زي كده 5 ونص، طلع لنا واحده نشوفها دي، بصوا حاجه زي كده 5 ونص، دي جزم اطفال بس هي مكنيه بس من الرخنه، بصوا حاجه زي كده 5 جنيه ونص. انا عايزه اطلع واحده من دي يا محمد، بصوا كده حاجه زي دي، قلنا ب 5 جنيه ونص الجزمه دي، دي بلاستيك 5 جنيه ونص، تمام. عايزه اقول لكم في منها اشكال كتير قوي زي كده، كده 5 ونص كل ده، والذهبي بتاعتها كمان، بصوا دي 5 ونص، بصوا حاجه زي كده ب 5 جنيه ونص، تمام. في ايه معانا تاني 5 ونص؟ معانا حاجات زي كده 8 ونص، انا عايزك تطلع لي واحد يا محمد بعد، بصوا بصوا السعر 8 جنيه ونص، بصوا ده ب 8 جنيه ونص، حلو قوي. ايوه واخده بالقطعه كده، الجمله والكميات ليها اسعار ثانيه صح؟ وهي هي نفس السعر، يعني جمله وقطعت سعر واحد، بصوا ده ب 8 جنيه ونص، هتيجي تاخدوه حاجه زي كده برده 8 جنيه ونص، حلو قوي. واللي تحت ده رجالي، بصوا ده ب 8 جنيه ونص برده، حلو قوي، تمام. واللي تحت ده عامل كام يا محمد؟ 8 ونص، عايزه كده معلش. بصوا عايزه اقول لكم منه الوان كتير اللي احنا هنشوفه دلوقتي ده، بصوا حبايبي زي كده، ده ب 8 جنيه ونص، حلو قوي، هتاخدوه بالقطعه، وكل الوانه موجوده، بصوا الوانه كلها متاحه، تمام. يعني في رجالي وفي بنات حريمي ب 8 ونص، كل اللي انتم شايفينه ده، بصوا 8 ونص، تمام. هنشوفها معانا برده، عايز كده ب 12 ونص، الابل ده ب 12 جنيه ونص، في منه اشكال صح؟ بصوا هوريكم كمان كل دي اشكال، بصوا ده قلنا ب 8 جنيه ب 12 ونص، اللي هو ده ب 12 ونص، حلو قوي، ب 12 ونص، كل الوانه واشكاله ب 12 ونص، بصوا ده ب 12 ونص حبايبي، تمام. في ايه معانا تاني يا محمد؟ وده ب 12 ونص؟ طب نوريهم قطعه من ده معلش، ورينا الابيض ده حتى، بصوا حاجه زي كده، ده برده ب 12 ونص، 12 ونص رجال، وخفيف على فكره مش تقيل، تمام. انا شايفه في ال 8 ونص كمان هنا، وده ده ب 8 ونص، وش الولادي ده ب 8 جنيه ونص، حلو قوي. بصوا ده 8 ونص، معلش عشان محمد ما كانش عايز يفتح اصلا، فاستحملونا ان احنا ايه بنوريكم بعض قطع كده، بصوا اهو حاجه زي كده، ده ب 8 جنيه ونص ولادي، حلو قوي، تمام. واللي تحت ده برده 8 ونص، بصوا زيه برده، كل ده ب 8 جنيه ونص يا حبايبي، بصوا ده ب 8 جنيه ونص اولادي، عايز اقول لكم خفيف قوي 8 ونص، حلو جدا، تمام. في معنى انا عايز اقول لك هي الجزم دي برده ب 5 ونص، بس دي شكل تاني يا محمد. طب اشوف واحده معلش ياخدوا عليها سكرين، دي حلوه دي، عايزه اقول لكم اشكال كتير قوي، بصوا حاجه زي كده
بس طبعا متطبقه. ينفع تعدلها لنا شويه يا محمد؟ معلش تبان شكلها بس ياخدوا عليها السكرين. بص حبايبي حاجه زي كده الجزمه دي قلنا بخمسة جنيه ونص. تمام. خمسة ونص حبايبي. عايزه اقول لكم الوان واشكال منها كتير. بصوا جزمه بناتي زي دي بخمسة جنيه ونص، حلو قوي. في ايه معانا تاني يا محمد؟ حاجات زي كده دي بكام؟ ب 20 جنيه. تمام. جمله وقطاعي صح؟ يعني هيجوا ياخدوا بالقطعه برده ب 20. السليبر ده 20 جنيه. تمام. بصوا حاجه زي كده برده السليبر ده 20 جنيه، في منه الوان كتير جدا، الوانه كلها متاحه. تمام. ده ب 12 جنيه ونص. فين؟ ده بكام؟ ده الجمال ده. ده ينفع كمان لحمامات لشقه. تاخدوه للجامع مثلا صدقه يبقى حلو قوي. ده قلنا ب 12 جنيه ونص. شكله تحفه، حلو جدا، وفي منه الوان كتير. بص كل ده ب 12 ونص رجالي، ب 12 ونص. تمام، حلو قوي. في معانا تاني يا محمد؟ في حاجات تانية زي كده. طيب حاجة زي كده قلنا بكام؟ 8 جنيه ونص. ده ب 8 جنيه ونص. بناتي ويعني السن اللي هو الأطفال صح؟ محير. محير من الأطفال يا محير ده؟ ب 8 جنيه ونص، حلو قوي قوي. وده كام؟ 8 ونص. ايه الشياكه دي؟ طب ورينا البرتقالي بتاعه كده. بص عايز اقول لكم الوانه كتير قوي. ده ب 8 جنيه ونص السعر اهو، 8 ونص. الجمال ده. ده قلنا ب 8 جنيه ونص حبايبي بكل الوانه وكل رسوماته. بصوا ده 8 ونص، حلو قوي. تمام. والوانه كتير جدا. بصوا 8 ونص كتير، يعني مش هتسمعوا سعر 8 ونص دي. الجمال ده. ده 8 جنيه ونص برضه. عايز اقول لكم خفيف قوي. قوي معلش يا محمد. بصوا ده 8 جنيه ونص برضه يا حبايبي، في منه اشكال كتير. انا عايز اقول لك المموز ده البومه ده تحفه. ده ب 8 جنيه ونص الشبشب هتاخدوه. انا عمال اقول لكم الاسعار. بصوا ده 8 ونص برضه، حلو قوي. تمام. في ايه تاني معانا؟ بصوا حاجه زي كده ده 12 ونص، حلو قوي. ده ده ب 12 ونص، حاجة خفيفة قوي، شكله تحفة وألوانه. بصوا الأحمر بتاعه حلو قوي ده. بصوا ده ب 12 ونص، كل ألوانه موجودة. وأجي اللبن بتاعه كمان. بصوا ده ب 12 جنيه ونص هتاخدوه، حلو قوي. ده ب 8 ونص. إيه الجمال ده؟ ده ب 8 ونص. بصوا حاجة زي كده. ده ب 8 جنيه ونص. الشبشب ده ب 8 ونص لحد ال مقاس كام ده؟ من 7 ل 41. يعني حريمي من 37 ل 41 هتاخدوه ب 8 جنيه ونص. ده بصوا ده ب 8 ونص. بصوا الجمال ده برده. الشيكه دي برده ده ب 8 ونص. ده بلاستيكات بقى حاجات بيتي، ده فل خفيف خلاف التاني خالص. ده ب 8 ونص. الفل ده كله 8 جنيه ونص، حلو قوي. ده ده خفيف قوي، انا هاخد منه ده. ده حلو جدا ده للشقه. تمام. في ايه تاني معانا يا محمد؟ بصوا انا شايفه حاجات ب 15 نشوفها الاول يا محمد، وحاجات ب 8 ونص تاني. الجمال ده. بصوا السياكه دي. بصوا ده 8 جنيه ونص برده. وعايزه اقول لكم خفيف قوي 8 ونص. تمام. في هنا 12 ونص كمان ده شفناه. بصوا هنا 12 ونص. بصوا ده رجالي ب 12 جنيه ونص، حلو قوي. ده ب 12 ونص. تمام، حلو جدا. والواناته كلها الواناته دي الالوان بتاعته كلها. وفي من هنا برضو ده، ده اي واحد 12 ونص برضو، اللي هي الكتابه البارزه. ده رجالي، ده رجالي ب 12 ونص حبايبي، حلو قوي. وفي 15 حاجه اعلى شويه في الستاند ده، 15 كله صح؟ حاجه زي كده. قلنا عامل كام ده؟ ده 15 جنيه. عايز اقول لكم بس عشان هو مستني بس من الضغط عليه، يعني هو على بعضه. ف ده 15 جنيه حاجه زي كده. بصوا حاجه زي كده 15 جنيه. تمام. انا بصوا حاجه ملقطه زي كده 15 جنيه. كل ده موجود 15. تمام. في ايه تاني معانا؟ ده 35؟ اه ده سليبر بقى 35، حلو قوي. تمام. في حاجه 25 برضه شايفاها، يعني حاجه زي كده 25؟ لا 30. ده ب 30؟ ده ب 30. انا هنا بص السليبر ده 30 جنيه، حلو قوي. بصوا السليبر زي ده 30 جنيه، مقاساته لحد كام ده يا محمد؟ من 7 ل 1. من 7 ل 41، من 37 ل 41، حلو جدا. ورجالي ده 25؟ بصوا حاجه زي كده ب 25 جنيه،
حلو قوي قوي ده، شكله شيك كده. ده ب 25 جنيه. حاجه زي دي. 15 جنيه. بصوا حاجه زي كده بتتباع ب 15 جنيه، حلو جدا وخفيف برضه مش تقيل. تمام. الاسبوع. الاسبوع. 23 جنيه. ده ب 23 جنيه. هو في ايه النهارده؟ ده النعل المستورد. بصوا ده النعل المستورد، بصوا ب 23 جنيه. ده ال 23 على اختلاف اشكاله كتير قوي موجوده. الالوان بتاعته كلها موجوده. بص كل ده ب 23 جنيه. طيب ايه معانا تاني يا محمد موجود في المكان؟ هو ده الصور اللي هو ده 12 ونص. ده بتاع السليبرات ده اطفالي بناتي، عامل كام ده؟ 17 ونص. الشياكه دي حلو قوي ده. اشكاله كلها موجوده. بص كل ده 17 ونص عشان يبقى باين معانا. 17 ونص تمام. 17 ونص. وعايزه انوه برضو ان في هنا كوتشيات اسعار رهيبه، هوريها لكم برضو. يعني حاجه زي كده تمام، هنشوفها بقى. بصوا حاجه زي كده قلنا عامله كام؟ 35 جنيه. كوتشي زي ده 35، حاجه زي دي برضو 35. هيجوا ياخدوا بالقطعه السعر ده يا محمد صح؟ بصوا حاجه زي دي برضو 35 جنيه تمام. والكوتشي ده عامل كام ده برضو؟ 35. الكوتشي ده مقاساته من كام لكام ده؟ لا دي حسب بواقي يعني. يعني ده ب 35 جنيه، هيجوا ياخدوه ب 35. حلو قوي. وفي رجالي منه كمان. بصوا ده برضه 35 جنيه، رجالي ده ب 35 هنا. حلو جدا. انا بوريكم عينات من موجوده. بصوا سعر موحد الستاند ده كله، كل ده 35 جنيه. حلو جدا جدا. بصوا الشياكه دي، ده برضه 35. بصوا ده برضه ب 35 جنيه عشان لو مش باين معانا. بصوا 35. حلو قوي. 25 جنيه. وهنا بقى الكوتشيات بادئه من 25 جنيه كمان، شرابات اطفالي. بصوا يعني حاجه زي كده ب 25 جنيه، حلو جدا ده. بصوا حاجه زي كده برضو 25 جنيه تمام، حلو قوي. بصوا 25 كل اللي انتوا شايفينه ده. في هنا بقى ايه؟ اي واحد من اللي هوريه لكم دلوقتي، بس مش هنفتح عشان محمد تعب من التفتيح. طيب ماشي نشوف معانا يا محمد. بصوا دي حاجه زي كده ب 20 جنيه. بصوا 20 جنيه تمام. بصوا ده في منه الوانه كلها، اي واحد من دول 20 جنيه، دول خروج بقى خلاص كده. يعني بصوا اللون بتاعه ده حلو قوي ده برده. ده بقى هتاخدوه بالقطعه ب 20 جنيه تمام. ده برده 20، سعر موحد 20. بصوا 20 جنيه برده يا حبايبي. مقاساته لحد 41 يا محمد صح؟ من 37 ل 41. من 37 ل 41 كل ده سعره 20 جنيه للشبشب بس. حلو قوي. وده حلو جدا ده، شكله شياكه ده. ده ب 20 جنيه برده؟ ده ب 20 جنيه. عايز اقول لكم في حته شفاف. طب اشوف ده معلش يا محمد. بصوا اوريه لكم برده، ده حلو قوي. بصوا ده تحفه، شكله كده اشيك يا محمد من الاكياس بكتير. بصوا ده 20 جنيه برده، في قطع شفاف من الجنب كده والوانه كلها متاحه. يعني المسترد بتاعه لونه تحفه. ده 20 جنيه حبايبي. وفي منه كمان ده. بصوا كل ده 20 جنيه. بصوا ده 20 تمام، حلو جدا ده. ومعانا اللي هي السيور دي برضو، اي واحد فيهم 20 صح؟ شباشب السيور دي والاتش ده برضو ده 20 جنيه. هتيجوا تاخدوه بالقطعه كده ب 20 جنيه، مقاساته لحد 41 تمام. وفي ده برضو جديد ده الصبع ده 20 جنيه. الصبع ده كله، ده كله ب 20 جنيه الواحد، هتاخدوه ب 20. حلو جدا. وفي منه كل الوانه، يعني الوانه كلها موجوده. بصوا النيجيتي بتاعه ده هتاخدوه برضو، انا عمال اعمل لكم ده عشان الاضاءه بس، 20 جنيه برضو تمام. في ايه تاني معانا يا محمد؟ في جزم كمان. بكام الجزم؟ ب 20 بجد؟ ب 20؟ بصوا هتاخدوا جزمة زي دي ب 20 جنيه، حلو قوي. مقاساتها لحد 41؟ من 7 ل 1. من 7 ل 1 المقاسات الحريمي دي ب 20 جنيه، هتيجوا تاخدوها. حلو قوي. أنا عمالة أقول لكم الأسعار على كل شوز عشان تاخدوا سكرين عليه. بصوا دي برضو 20 جنيه تمام. حلو جدا جدا بجد، الأسعار هنا رهيبة. ودي برضو حلو قوي. بصوا حبايبي دي هتيجوا تاخدوها ب 20 جنيه بس، قطاعي مش جملة. يعني عايز اقول لكم هنا جمله وقطعي سعر واحد. أيوة. تمام. يعني اللي هياخد قطعه زي اللي هياخد دسته، كل ده هتيجوا تاخدوها ب 20 جنيه. بصوا حبايبي دي كمان، دي برده 20 جنيه، الشوز ب 20. حلو قوي قوي. تعبك معايا يا محمد. وهنا ده تكمله ال 35. بصوا كل ده 35، كوتشيات دي. بصوا حاجه زي كده هتيجوا تاخدوه ب 35 جنيه في الكوتشي ده. تمام. بصوا حاجه زي كده برضو هتيجوا تاخدوها ب 35 جنيه الكوتشي. حلو جدا ده.
في اطفالي شايفاه برضو. ده برضو 35 جنيه؟ نعم 35. الجمال ده بس عايز اقول لكم كمية كوتشيات كتير جدا عشان ما اطولش الفيديو، بس كل ده هتيجوا تاخدوه ب 35 جنيه القطعة، ب 35 جنيه من دي. بصوا الكوتشي ده 35. في حوارنا حاجات الاطفالي دي، الاطفالي والصنادل. بصوا اسعارها بادئة من كام؟ ب 22 جنيه. حلو قوي. بصوا بقى اي صندل من دول بناتي هتاخدوه ب 22 جنيه. صح كده السعر ده ولا ايه يا محمد؟ بصوا حاجه زي كده بناتي، ده هتاخدوه ب 22 جنيه الصندل. حلو قوي. انا عايزه افتح قطعه من الصندل ده يا محمد، معلش ممكن؟ تعبت معلش، ربنا يخلص. بصوا حاجه زي كده، ايه الشياكه دي؟ ده هيبقى ب 22 جنيه. مقاساته لحد كام ده؟ 22 26 لحد 26 ب 22 جنيه هتاخدوه الشياكه دي. حلو قوي قوي بالوانه كلها، ده ب 22. عايز اقول لكم في موديلات كمان منه، بصوا ده ب 22 جنيه. حلو قوي شكله تحفه. بصوا لقيت الصنادل دي حريمي، حريمي ب 22 جنيه. بصوا الصنادل الحريمي ب 22 جنيه. الجمال ده. طب انا هستاذنك نفتح واحد منهم. بصوا اوريكم دلوقتي قطعه منه. بصوا ده ايه الشياكه دي؟ الصندل الحريمي ده قلنا بكام؟ ب 22 جنيه. هيجوا ياخدوه بالقطعه كده ب 22. حلو قوي قوي، مقاساته لحد 41. تمام؟ بصوا كل الوانه موجوده، والاسود بتاعه ده ب 22 جنيه حبايبي. كل ده هتاخدوه ب 22. وده المرحله الاكبر شويه صح؟ ده المرحله لحد المحير صح؟ ب 22 جنيه برضو سعر موحد. اي صندل هنا لحد المحير ب 22 جنيه من اللي انتم شايفينه ده. ده ب 22. كل دي واشكال من اللي احنا صورناه برضو دلوقتي في الصنادل دي برضو. الاسعار هنا رهيبه قوي قوي. ده ب 22 برضو. قلنا واحد. بصوا ايه الجمال ده؟ الفيديو الوحيد اللي عايزاه يطول مش عايزاه يخلص. الاسعار حلوه قوي قوي. بصوا صندل زي ده، بصوا لكم عدل بس. بصوا ده ب 22 جنيه الصندل ده. حلو جدا، مقاساته لحد 41 والوانه كلها من 7 ل 1. بصوا الصندل الحريمي ده ب 22 جنيه. حلو قوي قوي. وادي الابيض بتاعه عشان يبان برده معانا. ده صندل حريمي مقاساته 41، ده عامل 22 جنيه. تمام. وده برده الجمال ده. كل ده ب 22 جنيه الصندل، حريمي ب 22. بصوا الشياكه دي برده 22 جنيه. حلو جدا. ايه الجمال ده؟ ده في جزم حريمي كمان. بصوا ب 22، معلش دي يا محمد. بصوا دي ب 22 جنيه. جزمة الحريمي دي ب 22 جنيه هتاخدوها بالقطعة، هنا قطعة وجملة كلها سعر واحد، تمام؟ بصوا المكتب ما شاء الله اللهم بارك مليان كميات كتير، أنا هحاول أصور لكم كمان الدخلة من تحت إزاي توصلوا هنا بكل سهولة. بصوا في شباشب بس أطفال ياخدها لكم سريعاً، ده 15 جنيه، حاجة زي كده. حاجه زي كده برده 15 جنيه. في موديلات كتير احنا ما عرضناهاش في الفيديو، هتيجوا ان شاء الله تشوفوها معانا. بصوا دي برده 15 جنيه، كل اللي انتم شايفينه ده ب 15. بصوا الجزم دي 15 جنيه، حاجه زي كده. الجمال ده. دي 15 جنيه. الشوزات دي بصوا حبايبي، حاجه زي كده برده 15 جنيه. الفيله دي انا بديكوا سريعا، كل ده سعره 15 جنيه. بصوا حبايبي، حاجه زي كده برده 15 جنيه. تمام. بصوا السادة اللميع الأطفال ب 15 جنيه. شكلها تحفة، كل اللي أنتم شايفينه ده مقاسات أطفال لحد 36، كل ده عامل 15 جنيه سعر موحد. في الكبير كمان ب 22، ده 15 جنيه. تمام، تعبتك معايا ومساوي يا محمد، شكرا على الفيديو ده، شكرا. هنيجي بقى للعنوان وإزاي نوصل. إحنا واقفين دلوقتي بين الجراج والسنترال، والشارع اللي إحنا بنشاور عليه ده اللي بنخرج منه محطة مترو العتبة، وده جراش العتبة، وهنا كمان ده سنترال العتبة. احنا هندي ظهرنا على طول للشارع اللي خرجنا منه من محطة مترو العتبة، وهنلف كده قدامنا وهنخش الشارع ده اللي على اوله كمان القصر الذهبي للعطور. هندخل في الشارع ده وهنفضل مكملين زي ما انت شايفين، ده اللي بيدخلنا على شارع رويعي او شارع يوسف نجيب. احنا هنفضل ندخل في الشارع وده وهنفضل مكملين. الشارع ده عموما كل كوتشيات وشنط، في حاجات كاجوال، في حاجات كتير جدا. هنفضل مكملين وماشيين كده لحد ما يقابلنا اول تقاطع، هنمشي مع بعض برضو بالكاميرا وهوريكم ازاي توصلوا هناك بكل سهوله. هوديكم كمان لحد باب العماره عشان توصلوا ويبقى الطريق سهل ليكم. هنفضل مكملين كده لحد ما يقابلنا اول تقاطع، اللي على اوله كمان ده
يحيى رشدان، هعمل لكم زوم كمان على المكان بتاعه. بصوا ده محمود يحيى رشدان، احنا هنحوي يمين من عند التقاطع بتاع محمود يحيى رشدان زي ما انتم شايفين كده، يعني اول تقاطع هيقابلنا هنحوي يمين على طول. بصوا انا عملت لكم زوم على العماره دي، يافطه الحاج صلاح حتى حاولت اجيبها لكم برده، وهنمشي معاكم واوديكم لحد العماره، بس دي باب العماره، وهصور لكم كمان من الشباك من فوق الشارع ده دلوقتي. هنفضل مكملين كده وهنحود معاكم لحد ما نوصل عند العماره. بصوا حبايبي هنكمل مع بعض زي ما انتم شايفين كده. العمارة والعنوان سهل جدا جدا ان انتوا توصلوا له، يعني كمان لو سألتوا على ممر الديبة هتوصلوا كمان. الممر الصغير ده اسمه ممر الديبة، موجود في 11 يوسف نجيب في العتبة. الممر هنخش من ممر الديبة ده، انا هكتب لكم العنوان بالتفصيل في اول تعليق برضو، وهنلاقي العمارة معانا هنا واليافطة بتاعته، وهنطلع للدور الرابع. للأسف بس هو في الدور الرابع، هنطلع الدور الرابع ونسأل على المكان. وكمان ده التصوير من فوق كده، كنت طلعت الدور الرابع اللي انا بصوره لكم ده، ده شارع الرويعي زي ما انتم شايفين، وده الباب الخلفي المول صدناوي. انا حاولت اديكم علامات من فوق كمان، واللي قدامنا ده كمان ده فندق الاندلس. بصوا هعمل لكم زوم عليه، بصوا ده فندق الاندلس، وده كمان جراش العتبه اللي انا صورت لكم من عنده اول ما خرجت من محطه المترو على طول. العنوان سهل، وهسيب لكم رقم للتواصل واكتبه لكم كمان في اول تعليق مثبت. ما تنسونيش باللايك، واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.